واخيرا حققت حلمي، اشتريت منزل في اوروبا في وسط جبال الألب. المنزل تاعنا مبني على الطريقة الريفيه، بسم الله ما شاء الله. طابق هدايا متخصص لكم المتابعين والضيوف، هذا تاعي. اول شيء هالمطبخ تاعنا، déjà احنا ما نسحقوش المطبخ لانه عايشين في الجبال. الغرفة تاعي ما شاء الله تطلع على منظر هايل. وهنا عندنا صالون، بسم الله ما شاء الله، لك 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 لك، فيه منظر خيالي. من هنايا درت البيرو تاعي لانه مول الدار باعه لي déjà بال drone. هذه مافيك 3، هذه مافيك برو FPV، وهذه طحت لي في الجزائر خنقتها هنايا. تشوف المنظر الخيالي اللي يطلع على جبال الألب، ما شاء الله. وهذا طابق المتابعين تاعكم نتوما كي تجيو، هاي لك الغرفة تاعكم كي تستمتعوا بهذا المنظر الخيالي. واو، ما شاء الله. دوكا نوريكم الكراج تاعنا شبيبه، طوموبيل نقاريوها هنايا. هنايا نديروا فيهم معدات التسلق والتزلج، هذه دراجات المتابعين. والمفاجاه الكبرى، فرام فرام، ما شاء الله، كي نهبطوا من جبال الألب نجيو direct ال jacuzzi، نريحوا هنايا. ما شاء الله، هذا المنزل حلم لكل واحد فينا. مرحبا بكم. اسمع. في خلصت منزلي. التصوير. ليش خربت لي ال reels يا ابو شقره؟ افتح البيت يا زلمه. لا يا اخو، لا لا.